مرحبا يا بنيه. نعم. بس صعدي تجي سيارة تدعمك من الرصيف يعني. انت وين توصلين؟ وانت ايش عليك؟ لا بس على مود اوصلك. عندك دراجة؟ لا. عندك سيارة؟ لا. عندك ستوتة؟ لا بس لا تزحفين ارجع لي ورا. يابا انا طلعت مساحتك. خابرتني امي. الو. هاي امه هاي امه. وين اني؟ يم القمر. يم القمر اني. اي يمه طالع بالنهار طالع. لا يمه لا. اي يمه بيها شيء مو حلو. يوم مخطوبه. لا يمه ما مخطوبه ما مخطوبه. اي يمه يلا يلا بعدين نحكي. يوم بيها مجال يلا. حارة يا رب حارة. تريد مي؟ لا صايم. ما يخالف غسل. صبي. حياتي انت صعد على الرصيف انت. حياتي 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 شايف انت؟ حياتي انت تعالي. طيب حياتي.